اهلا الشباب، مرحبا بكم عاوتاني. وكنعتذر بزاف على الوقيته اللي مبقيتش كندير فيها الفيديوهات، ووصلوني بزاف ديال الميساجات من عند الدراري وكيسولوني على المعيشة هنا في استراليا. المهم، من بعد ما حسنا الوضعية وفهمتوا برنا على خدمة وهذاك، دابا ان شاء الله نقدروا نرجعوا نديروا فيديوهات مع هذا رمضان. هذا رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامه. ال mood ديال الصهد، الحراره، شهر الاخر ديال شهر 2، يعني الطنطينه كيف ما كنقولوا حنايا، الطنطينه ديال الورزازات. شربوا. عرفتوا شنو؟ كثرت ما كنشرب الماء والصهد، غادي نمشي نشري واحد القرعة زويونه، حيت ما نقدرش نبقى نشري الماء كل نهار كل نهار كل نهار، هذه هي غالية شويه. عندنا داك الفلتر في الدار، غادي نمشي نشري واحد القرعة باش نبقى نعمر فيها الماء ونهز نديها معايا فين ما مشيت، ونشوفوا معايا الاجواء كي دايرة. وهاد القرعة شوية غالية الصراحه، ولكن باش زوينه، كتخلي الماء بارد وكتخلي اي حاجة حطيتي فيها، بحال حطيتي فيها شي حاجة سخونة كتبقى سخونه، حطيتي فيها شي حاجة باردة كتبقى باردة لواحد المدة طويله. نبدل حوايجي وانا معاكم. الله، ايوا حنا لبسنا. بلا ما يسولني شي واحد يقول لي الصهد والشمس وانت لابس الكحل، حيت الصراحة تبلينا معاهم هنايا، كلشي هنا كيلبس الكحل، حتى حنا ولينا كنلبسوا الكحل. في الاول ما كنتش فاهم كيفاش كلشي كيلبس الكحل وعلاش وكيفاش، لقيت راسي انا مبلو كنلبس الكحل. ما داوش على هاد الشعكيكه، حتى هي نمشيو نقادوها باش نمشيو نخرجوا ان شاء الله. المهم الدراري، هادي هي الدهنه اللي تنديرو هنا، ماشي دهنه ولكن بحال الكريم، ها هي، ما عرفتش كتبان لكم مزيان ولا لا. المهم راه زوينة مع شعري انايا، شعري ناشف وشعري كيف ما تيقولوا لي انا curly. مشينا شرينا هاد العيبه هادي تخلي الشعر زوين وان فيه ريحه زوينة. ها نتوما تتشوفوا، غتوليو تعيشوا معايا كلشي دابا صافي. حنا رجعنا عاوتاني، ها هو جا. ها نتوما الدراري، ها والله الا ناضي هاد الكريم هذا كان في المغرب زعما، والله الا ناضي ما كيخليش الشعر ابيض. انا قويت شوية، شي كيخلي لك الشعر مبوكلي. اخر فيديو الدراري لا عرفتو كنت مشيت لواحد البلاصة كليت فيها الحوت وقلت لكم راه كندوز permis. المهم خدينا ال permis الحمد لله، وهذه هي العربة. ما كتشوفوا واحد ال P تمايا، هذيك ال P بحال قلتي البلاكه 90 في المغرب، ملي يلاه كتشد permis خصك تبقى معلقه تمايا باش كيعرفوك يلاه شاد permis. المهم المدة اللي غبرت فيها درت فيها بزاف ديال الحوايج، غادي نمشي لهم ضربه ضربه ان شاء الله. غنخليكم معايا وان شاء الله هذا الفيديو غيعجبكم. كيف ما قلت لكم الدراري، المدة اللي غبرت فيها درت فيها بزاف ديال الحوايج الحمد لله، وما غبرتش غير هكاك. وان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات كلشي على ال permis هنايا، كيفاش شديتو، كيفاش الناس اللي باغيين يجيو، كيفاش الناس اللي باغيين يقراو، كيفاش زعما الهجرة هنايا، وبزاف ديال الحوايج غادي نوضحهم حيت كاينين المغالطات بزاف. خليكم معايا هذا الفيديو ان شاء الله. غادي نمشيو ناخذوا هذه القرعة هذه حيت محتاجه في la salle، محتاجه في النهارات ديالي، وغنمشيو لواحد ال festival كيف ما قلت لكم، ندوزو النهار تمايا، نصور لكم الاجواء. وكيف ما نتوما عندكم الاستعدادات ديال رمضان، بغيت نوريكم حنايا كيفاش كنستعدوا لرمضان. ما كاينش شي حاجة تقريبا الاجواء اللي كتحس بها رمضانيه. صبر وصافي. حنا وصلنا للمكان المعلوم، هو هذا اللي كتشوفوه اللور. غادي نمشيو ناخذوا هاد القنينه هادي، ومن تما ان شاء الله غنرجعوا للدار وغادي نمشيو لل festival. خليكم معنا ما تزابيوش، ال festival راه هو اللي عليه الفيلم. ديال القرعة اللي قلت لكم هما الاثمنه. كاين بنادم ورايا، خوكم حشمان مع لا رجعنا كنديرو فيديوهات دابا، ما بغيناش نشدو بين واحد الدريات حشمانات وانا نحبس. المهم هادو هما القراع كيجيو بحال هكا وكتبدل لهم الليد ديالهم، تقدر تاخذ هادي تاخذ هادي، وكاينين اللوان. المهم الدراري انا اختاريت هاد البيضة هادي، وكيف ما قلت لكم ملي كتحل من هنايا كتركب لها هادي، كيجي معاها جوج ديال les straws صافي، كتركبها وكتبقى تشرب الماء. احسن لك ما تبقى كل مرة كتقلب على الماء بارد، تقلب على بلاصة اللي تشري الماء. كدير هادي في الطوموبيل، كدير فيها شوية الثلج، داك الثلج كيبقى تقريبا كيبقى يومين 3 ايام. انا تصدمت من الدري صاحبي عنده بحاله الثلج كيبقى عليه من الصباح حتى الليل وكيبقى الماء بارد، تبقى تزيد الماء تزيد الماء، احسن ما تبقى كل مرة كتقلب على بلاصة تشري الماء. المهم تقدينا هاد البياسات هادو، غنضرب بكم دويره بهاد البلاصة هادي. هاد البلاصة كيتباعوا فيها بزاف ديال اي حاجة، داكشي ديال ال fishing، داكشي ديال ال camping، بزاف الفريغوات. وهاد الماركة معروفة، هاد الماركة ييتي غالية شوية ولكن راه qualité الدراري. غنضرب بكم دويره هنايا ان شاء الله، نمشيو للدار نحطوا هاد العيبات باش نمشيو لل festival. دابا شوف لي هادي ما تطلعش تنعس فيها دابا هنا. والله الا تنعس مرتاح. المهم كيف ما قلت لكم الدراري، هادشي اللي كاين هنايا، اي حاجة ديال الصيد، ديال التخيام. ها انتم هادو باش كيعوموا بهم، ها الا ما كنتش كتعرف تعوم. وكيف ما قلت لكم، هنايا بنادم عايش عايش داكشي اللي عنده، فهمتي؟ بنادم خدام كيجي يخسر فلوس، ما كيبقاش يخبي يخبي يخبي. المهم الحمد لله، راه الا كنتي خدام بخير، اي حاجة بغيتيها كتمشي كتشريها. والله يسهل على الجميع الدراري، وبغيو الخير لبعضيات. Hi man. الناس خدامين، الله يسهل عليهم. اي حاجة بغيتيها هنايا ديال ال camping، ناموسيات صغار، كراسه، كلشي موجود. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا جبت لكم جولة خفيفة هنايا. غنمشيو نخلصوا هاد اللعيبات هادو ونوريكم شحال تقديتهم ونمشيو للدار. Hi. How you going? Not too bad. How are you? I hope, yeah. I want just to buy this bottle, please. No worries. المهم الدراري، خلصنا دابا. واحد الحاجة اللي بغيت نقول لكم دابا هي ما كتحتاجش تهز معاك بزطام وتهز معاك الفلوس، تخلص بالتليفون، la carte كاينه في التليفون، وتا هما ما كيشدوش الكاش، ما كيقبلوش الكاش، يعني كتخلص بالتليفون ديالك ولا ب la carte ديالك، يعني كلشي عندهم بالتليفون. سبحان الله، ما كاينلاش تهز معاك. او permis عندي في التليفون، ما كاينلاش تهز معاك بزطام وتهز معاك الاوراق. احنا دابا نمشيو نطلعوا. الشمس ورايا، ما كيبانش لكم مزيان، غنبان لكم بحال هكا مزيان. احنا خسرنا شوية الفلوس، 78 دولار الدراري هاد القرعة وهاد اللعيبة ديالها، حسبوها بالدرهم شحال جات. المهم الدراري، من بعد ما مشيت للدار وحطيت القرعة اللي شريت، انا جيت دابا لهاد ال Fringe، هذا festival اللي فيه بزاف ديال اللعاب وفيه بنادم تيقص هنايا. كيف ما كتعرفوا، انا كاين في مدينة ادلايد. هاد المدينة هذه معروفة ب les festivals، هي ما كبيراش بزاف، صغيره، ولكن فيها les festivals بزاف، فيها festival ديال الموسيقى، festival ديال الماكله، المهم كل شهر festival. وهذا الفرينج هذا كيدار كل عام في نفس الشهر تقريبا، ما بين الاخر ديال شهر فبراير والاول ديال شهر مارس. ايوا جابوا لينا مع رمضان نيشان. حنا ما غاديش نبقاو نجيو دابا، ان شاء الله جاي رمضان خصنا نوليو نمشيو نصليو التراويح، وغنولي نديكم معايا ونوريكم الجوامع اللي كاينين هنايا في مدينة ادلايد. خليكم معايا وغندخلوا دابا للفرينج. دابا دخلنا للفرينج، كيف ما قلت لكم الدخلة فابور، ما كتخلع حتى شي حاجه، ولكن في ال weekend كتخلص واحد 5 دولار. ما عرفتش علاش بدلوها، العام اللي فات كانت غير 3 ولا 2 دولار، كل مرة كيزيدوا حيت عارفين بنادم كيجي بزاف. حتى ال parking كان فابور، ولكن دابا ولا ال parking بالخلاص، رجعوا حتى ل 10 الليل، يعني كتخلص ال parking باش تدخل هنايا، ولكن الدخلة فابور. هذا هو المهم، في وسط السيمانة الدخلة فابور، حيت داروا كنظن انا في ال weekend خصك تخلص حيت كاين بنادم بزاف. وهنا راه كيجي كلشي كيقصي كيلعب. غنجيب بكم جولة هنايا وتشوفوا معايا كلشي اللي كاين. وكاين كلشي الدراري، كاينين المرافق العموميه، زعما الطواليطات، كاين ما تغسل يديك، راكم عارفين، حيت كاين شي بلايص كتمشي لهم كتلقى الطواليط وكاين ما كتلقاش فين تغسل يديك، ولكن هنايا راه دايرين لهم كلشي، هما الطواليطات. وكاينين les shows الدراري، كاين لا بغيتي تتفرج في شي مسرحيه، لا بغيتي تتفرج في السيرك، لا بغيتي تتفرج في السحر، كاينين لا بغيتي تمزك هنايا وتريح تشرب شي عصير، هما ما كيشربوش العصير، كيشربوا البيره. وهذا هو الفرينج الدراري اللي قلت لكم كيديروه كل عام تقريبا في هذا الشهر هذا، معروف عالميا. وكيف ما قلت لكم. That's all right, thanks. Come on, brother. We're Cheers, guys. five. Oh, mate, they say 90, just do it. Cheers, say hi. هذاك الشيء اللي قلت لكم الدراري، كدوز من حداهم كيبداو يقول لك اجي تلعب اجي تلعب، يعني هذا الشيء ما كاينش في المغرب، كاين حتى هنا كيجيو يقول لك اجي تلعب اجي. والله ما سمعتو الاخر اش قالت لي، قالت لي لابس السبرديله مزيانه نايكي، غادي يخسر شوية الفلوس هنا. المهم كتعيش معاهم الاجواء والطقوس هنا. انا هاز الكاميرا راه كلشي كيشوف فيا هنا، ولكن peace، كلشي غيدير bye bye. اليوم غنسلموا عليكم المغاربة ونقول لكم مبروك عواشركم. جانا الجوع دابا، ريحنا باش نقصيو شوية. Korean fried chicken و teriyaki crispy chicken، هادشي ما عرفنا كيفاش داير، غادي ندوقو وغادي نوريوكم شو واحد شنو صنع. كلب. المهم قضية زوينة الصراحه، بنادم مفوج هنايا. Oh, by the way، هادي راه ماشي نفس البلاصة اللي مشيت لها في الاول. الاخرى سميتها ال French، هذه سميتها واحد السمية ما عقلتش عليها. فيها الماكلة وفيها المناظر زوينة احسن من الاخرى. الاخرى ماشي الاخرى، لا بغيتي تلعب ولا بغيتي زعما تفوج. هنايا كاين بزاف ديال المسرحيات، كاين بزاف ديال زعما فين تدخل تفرج في شي event ولا في شي حاجه، وكاينين بزاف ديال البلايص فين تقدر تريح وتقدر تاكل كيف ما كتشوفوا ورايا هنايا. يعني هنايا الناس مريحين تيقصيو. كيف ما قلت لكم، كل عام في نفس الشهر في نفس البلاصة ديما همايا. مغدي عاوتاني الا جيت هنايا تقدر تلقى نفس الوجوه، يعني كيساليو الخدمة مع 5، كيجيو هنا يدوزو ديك العشية من 5 حتى لديك 7 وصافي، كيمشيو للدار عاوتاني كينعسوا باش يصبحوا خدامين. Yeah, that's it. عاد باش كاين صحاب الليل عاوتاني كيجيو حتى لديك 8، حيت هذا كيسد حتى تقريبا 10 الليل، 10:30 ديال الليل، كيبقاو هنا خالقين السعاده. المهم الرواج وكاين ما يدار. ومهم الدراري، هذا الفيديو غيكون طويل شويه، عارف اللي كاين. المهم حاولوا تسيبورتيونا وحاولوا انكم تخليو واحد j'aime و commentaire. كيف ما قلت لكم، هذا الفيديو غير دابا الله رجعنا نديرو فيديوهات هنا في استراليا، وغادي يجيو فيديوهات اخرين فيهم معلومات وغنمشيو لبلايص اخرين. الصراحة مشيت لبزاف ديال البلايص في هذا الصيف هذا، ما قدرتش نصورهم، كنت مبرزط شويه. ولكن من هنا لقدام ان شاء الله اي حاجة درتها واي حاجة غنمشي. ماكله ديال كوريا الدراري غنجربها معاكم كيف ما كتشوفوا هانتوما. الريحة بنينه الصراحه، كيعطيوك بحال البطبوط ديالنا ديال المغرب، البطبوط والدجاج هنايا، ايوا الخص والصوص. غندوقو، بسم الله بسم الله. So ما بيش. المهم هذا ماشي شي حاجه، دجاج كنظن انه طيب من الصباح غير كيسخنوه. It's cold. وهاد البطبوط هذا رطب زوين. وما علينا، جيتي جيتي خصك تذوق ماكلتهم. بعد ما كلينا الدراري جينا لواحد البلاصة ريحنا فيها، وانتم كتشوفوا حاطين البنادم بحال هاد، بحال كنقولوا حنا ليزار وما شنو، حاطينه في كاع البلايص. كما كتشوفوا هاد البنات هما مريحين هنايا، كاين الناس مريحين لهيه، وكاينه واحد البلاصة اخرى تقدر تريح فيها هنا، يعني tranquille، حتى شي واحد ما يقدر يشفر هذا الشيء، حتى شي واحد زعما ما يخسروا ولا يوسخوا ولا شي حاجه. تقابل مع هذا المنظر هذا، يعني بنادم كيعيش tranquille الدراري، باغي يرتاح، ما باغي لا صداع لا مشاكل حتى شي حاجه. كتشوفوا كاع الناس مريحين هنايا والناس مريحين ليها وتياكلوا وكلشي هاني وكلشي مرتاح. نضربوا دويره هنايا كيف ما قلت لكم، كاين المسرح، كاينين بزاف ديال les événements كيديروهم هنايا كيف ما كتسمعوا الموسيقى ورايا. وانتم شوفوا معايا، هذا هو ال plan، زاهي لداخل، بنادم مريح كيتفرج كيتصنت الموسيقى، انا كتخلص ال ticket ديالك الا بغيتي تدخل. كاين بزاف ديال بحال المسرحيات ولا ما عرفتش كيفاش غنسميهم لكم هنايا. وانتم كتسمعوا راه زاهي، راه بنادم من الداخل كيشوف الظلام، ما كيشوفش بحال اللي كتشوفوا هنايا، مزيكا الشطيح. المهم الاجواء ديالهم هنايا والدعوة مخلطه، بنادم شي لابس الحوايج، شي ما لابس، شي عريان، شي، المهم الله يلطف وصافي. Goes very easy. Just think it. Glass of lemonade is $10 here today. If you had a good time, go put some money in my hat. بانت لي واحد البلاصة ودخلت ليها، خصني نجرب كلشي الدراري. هانتوما شوف، عجب بحال داخل شي كهف، داكشي كيخلع. المهم هذا بحال شي بارة الدراري داير لك ديك الدخلة بحال هكا. شوف شنو لقيت، بحال العكاكز ما تقدرش تهزو، ترى عالم. شوف دايرين الضواو هادو بحال داكشي العافية شاعله هنايا. ترى هاد الناس هربانين بزاف. جينا تقريبا مع ديك 5 العشية ولا تقريبا شي 6 العشية، دابا الساعة 8:20، الناس باقي كيجيو حيت الاجواء ديال الليل ماشي بحال ديال الصباح. وكيف ما كتشوفوا معايا الضواو عندهم بحال الترياش مركبينهم في الشجر، داكشي علاش الناس كيجيو. كنبان لكم انا. مشهور بهاد الضواو هذا. نرجعوا دابا للبلاصه اللي فيها في الاول باش نوريكم دوك اللعاب الدراري الصغار فاش كيلعبوا. دابا رجعنا الدراري للبلاصه اللي كنا فيها في الاول عاوتاني. كيف ما كتشوف كلشي تبدل، هانتوما الضواو. كيف ما قلت لكم، داكشي ديال الليل ماشي هو ديال الصباح، كتبدل القضيه. Can you say something? Hello. Hi. المهم، كيف ما قلت لكم، داكشي ديال الليل ماشي هو ديال الصباح، حتى الناس اللي كيجيو بالليل ماشي هما اللي كيجيو الصباح. بدا نكول اصاحبي، بدا كيشوف فيا وكيضحك. ما علينا، كنبان مشهور الدراري، كيصحابو دابا عندي الملايين في يوتيوب. ها هو خونا كيصاوب غزل البنات. الصراحة بالليل احسن من النهار. كاين وحدين ورايا تا هما باغيين يهضروا، انا غنمشي. عرفتي كيسحاب لهم انا كنحشم، انا ما كنحشم ما والو. انا نحط ليه كاميرا ونخليه يهضر. ها انتم شوفوا معايا هاد اللعيبة هادي اللي كدور، وريتها لكم في الصباح، شوف دابا بالليل كيفاش كتبان. يعني الصراحة كاين الرواج الدراري، كاين ما يدار، الصيف والشتاء كيديروا لهم فيستيفالات فين يلعبوا وفين يخرجوا. وحنا مازال هنايا نضربوا دويره ومن بعد نمشيو للدار حيت غدا خدامين ان شاء الله. وانا رجعت على قبلكم هاد البلاصة هادي باش نصورها لكم بالليل وتشوفوا معايا الضواو والاجواء اللي كيعيشوا هنايا. كلشي كيغوت، كاين بان كبير وصغير. المهم، كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم الدراري، ومازال جايين فيديوهات اخرين ان شاء الله. خليو لينا واحد j'aime و commentaire وتهلاو في راسكم.